Dans cet épisode du Café Éco, on va parler des arrangements. D'abord, on va نتكلموا على l'arrangement, ok? أنا عندي une définition نفهموا منها إمتى كنستعملوا l'arrangement ديالي. Si parmi n éléments destin, on choisit p éléments destin. في هذه الحالة هذه عندي n éléments غناخذ منهم غير p éléments واحد sous-ensemble, une partie. ماشي بحال permutation كنخدم على n éléments كاملة. tel que p inférieur ou égal à n. P تكون أصغر من أو تساوي n, c'est normal. En les classant dans un ordre particulier. Attention, les arrangements, l'ordre مهم تاو. On forme un arrangement simple de p éléments parmi n. Ça fait, نشوفوا كيفاش يمكن نخدموا l'arrangement. قلنا خاص l'ordre يكون مهم. p éléments عناصر من n كاملة. نبداو بالتمرين الأولاني. Dans une course de 10 voitures. عندي واحد السباق فيه 10 les voitures. Combien peut-il y avoir de podiums différents? بوديوم هما 3 بلاص الاولانيين يعني كياخذ الجائزه الاولى الثانيه والثالثه واخا هنا باش نخدم بلا رونجمون. علاش؟ حيت عندي ان اليمون هما 10 لي فواتور ياك وباغي نعرف شحال يمكن ليا نصيب من البوديوم. بوديوم هو 3 بلاص يعني 3 بارمي 10. اوكي لورد مهم. علاش؟ حيت اللي غيجي في المرتبه الاولى غياخذ جائزه مختلفه على الثاني مختلفه على الثالث. قبل ما نشوفوا الفورمول ديال لارونجمون نرجعوا للبرينسيپ دو ديكومبوزيسيون باش نفهموا هاد الفورمول من جات. اوكي عندي 10 فواتور دونك شحال بوسيبيتي باش يجي الاولاني في الاول. عندي 10 لي فواتور دونك 10 لي فواتور كامله صافي. دخل واحد هو الاول ما بقاش عندي 10 لي فواتور ولا عندي 9 فواتور اللي غيجي في الرتبه الثانيه. واخا حيدت عاوتاني الثاني شحال عندي احتمال باش يجي في الرتبه الثالثه؟ عندي دابا 8 لي فواتور. اوكي في الاول كانوا عندي 10 لي فواتور كانوا كيديروا السباق يعني يقدر يجي منهم واحد. ها هو دخل واحد حيدناه بقاو 9. الثاني ها هو دخل الثالث حيدناه ولاو عندي غير 8. سي بون دونك عندي 720 بوسيبيتي 19 في 9 في 8. واخا دابا كي وصلنا للفورمول ديال لارونجمون شوفوا معايا مزيان. الا بغيت ندخل النوسيون ولا نوتاسيون فاكتوريال شنو غادي ندير؟ الا بغيت نستعمل ديك الفاكتوريال كيفاش يمكن يخدم؟ الا درت 10 فاكتوريال شنو هادي 10 فاكتوريال؟ هي 10 في 9 في 8 في 7 في 6 في 5 في 4 في 3. لا انا باغي غير 10 في 9 في 8 ياك. شنو غادي ندير؟ يمكن لي نقسم على تحت على 7 فاكتوريال. في هاد الحاله 7 فاكتوريال راه هي 7 في 6 في 5 في 4 اكسيتيرا حتى لواحد ياك. في هاد الحاله غتمشي هاد البارتي مع البارتيات تبقى عندي غير 10 في 9 في 8. داكشي اللي باغي انايا. دونك منين جات الفورمول ديال l'arrangement ديال p éléments parmi n هي n فاكتوريال. في هذه الحاله ديالنا 10 فاكتوريال مقسوم على n موان p فاكتوريال. في هذه الحاله ديالنا شحال عندي p؟ عندي 3 يعني 10 موان 3 فاكتوريال. وهذه من جات لا فورمول. اوكي هذا في l'arrangement sans répétition. غنشوفوا من بعد في التمارين الاخرين l'arrangement avec répétition. اوكي عندي تمرين اخر باش تفهموا اكثر هذا الكونسيبت ديال l'arrangement. Après les prolongations d'un match de foot, le nombre de façons de choisir les 5 tireurs de penalty parmi les 11 joueurs et l'ordre de passage est قالوا لي واحد الماتش سالاو فيه الاشواط الاضافيه غندخلوا دابا البينالتيات. عندي 11 لاعب بغا نعرفوا شحال من بوسيبيتي ممكنه باش يضربوا دوك البينالتيات. 5 الناس اللي كيضربوا البينالتيات. دونك عندي ارونجمون ديال 5 parmi 11 سهله. فورمول n فاكتوريال يعني 11 فاكتوريال n moins p 11 moins 5. عرفتوا دابا منين جات n moins p شرحتها لكم في التمرين هذا. 11 moins 5 فاكتوريال عطيكم 55440 بوسيبيليتي. 55440 بوسيبيليتي. اوكي عندي واحد الرومارك قبل ما نساليو هاد البارتي ديال لارونجمون. اذا كان لارونجمون ديال n parmi n فين غنوصلوا؟ غنوصلوا للبيرميتاسيون n اليمون كامله. كيف وصلنا لها؟ انتم نشوف n parmi n تبقى الفورمول هي n فاكتوريال ها هي على n في هذه الحاله عندي هي n عاوتاني n موان n فاكتوريال. n موان n راه هي 0 فاكتوريال يعني واحد. في الاخر تبقى عندي غير n فاكتوريال. n فاكتوريال خدام بالبيرميتاسيون. سي بون دونك قبل ما نساليو هاد البارتي ديال لارونجمون لوردر مهم
ترتيب راه مهم بي élément sous-ensemble من n élément. نمشيو دابا نشوفوا امتى كنستعملوا لي كومبينيزون.